يلا نرسم مع بعض دجاجة، ديك وصوص. منبلش بالأول بالدجاجة، نعمل منقار قصير، راس ورقبة قصيرة، هون بنعمل ريش، جسم سمين وذيل قصير، جناح، عين، هون اجر وكمان اجر، وإسا عرف قصير، وهي الدجاجة. الديك منقار طويل، رقبة أطول، هذا الجسم رفيع، وكمان الذيل، جناح، عين، هون اجر، كمان اجر، وهذا العرف الكبير. إسا الصوص، منقار صغير، هذا جسمه، ذيل كتير قصير وجناح أصغر، والأرجل، وهيك صاروا عائلة.